أعزائنا المشاهدين، أهلا بيكم وحلقة من المهاجر. النهاردة بنرحب بيكم في حلقة مع أوفيسر كريس تاني، مرة تاني بنستضيفه معانا. أهلا أوفيسر كريس. شكرا أنك معانا النهاردة، وهنتكلم النهاردة عن المرور والمخالفات المرورية والأمن للمهاجر أو لأي إنسان بصفة عامة في الشارع وهو سايق، حتى وفي حد تاني سايق وهو ماشي، علشان نعرف ايه الطريقة اللي نتعامل بيها مع البوليس. يعني لو انا سايقة دلوقتي ومستعجلة وسرحت ومشيت بسرعة شوية ويعني I exceed the limit والبوليس مسكني، اعمل ايه من اللحظه دي؟ لان لينا اصدقاء يقولوا مثلا خبرات طبعا مختلفه. احنا طبعا لما بيحصل كده بنتخض فبننزل من العربيه، لا ما عملتش كده. ف ايه التصرف ده؟ يا ترى التصرف ده صح ولا غلط؟ طبعا البوليس احيانا بيتصرف يعني حاجات احنا مش فاهمينها، فاحنا عايزين نفهم ايه دور البوليس وايه اللي احنا نعمله. If you get pulled over, يعني if police وقفك على جنب، يعني على جنب، طلعني على جنب. يعني it's very important you listen، تسمعي. because if انت على فري واي هيسألك تنزلي من الفري واي. لو انا على يعني على هاي واي سايقه، على هاي واي هيقول لي ان انا انزل اروح اي شارع جانبي، يعني هيكون لك يعني تنزلي the next exit، اوصل لاقرب اكزيت. اقرب اكزيت، عشان it's very dangerous على فري واي. يعني عشان العربيات بتجري 65 او شولدر، يعني يكون في مكان فاضي جنب الطريق اقدر ان انا اقف فيه عشان السيفتي ما يجراش اي حاجه. and the important thing عشان البوليس كتير بيموتوا من الكار ستوبس، العربيات ما وقف العربيه البوليس مش عارف مين جوه العربيه، ممكن واحد كويس وممكن واحد يكون مجرم، مش عارفين، بيخافوا. احنا كمان عندنا عائله وعايزين نرجع بيت لعائلتنا. the best thing to do تحط ايديك على الدركسيون. عشان البوليس ما يجي عندك بيشوف ايديكي. الايدين دي اللي بتموت البوليس. مش شايفين ايديكي مش عارفين انت هتمسكي مسدس ولا هتمسكي ايه. as long as ما البوليس وقفك تحط ايديك على الدركسيون وتستنيه لغايه ما هو يقول لك تتحركي. تاني البوليس هيجي لك على الشباك يقول لك ازيك عامله ايه، وانا انت قلبك بيجري بسرعه كده. طبعا. بس يعني always the truth. يعني we know انت عملتي speeding. عندهم الرادار، they have cameras, they have everything in the police car. It's not good to lie. يعني قول الصراحة. And then after that هقول لك driver's license registration، تسأليه اوكي driver's license بتاعتي جوه شنطتي، انت عايز تجيبها وانا عايز اجيبها لك. then هيعرف على طول انت مين، يقول لك اوكي go ahead جيب driver's license الانشورنس والregistration. then تديها له. And after that then he's going to make a determination if هيديلك the spirit of the law، يعني هقول لك ما تعملهاش تاني، او هيديلك the letter of the law، يكتب لك تيكت. يا اما يكون رحيم يعني ويعذر الشخص لو قال له مثلا انا اصل ابني عيان في المدرسه عايز الحقه، بس طبعا احنا مش بنكذب خالص، يعني لازم يكون في يعني true reason، يعني ورا السرعه دي لازم نقول الحقيقه يعني. فيا اما يصدقنا فعلا ويكون رحيم معانا وسبيريت اوف ذا لو ويسيبنا، يعني let us go، او انه ما يصدقناش ويصمم على رايه، يعني يدينا مخالفه. It depends. يعني truly I stop a lot of people. يعني بوقف انا ناس كتير. And very small percentage، يعني very small that I give them a ticket. يا ريت كل البوليس كده، يعني احنا في ناس بيبقى very small اللي بي let them go. But I look at their heart. يعني I'm a little different police officer. I look at their heart. عايزين كل البوليس يبقى كده يا رب. So truly it depends. يعني if they're truthful، يعني I respect that. يعني just be honest and just remember. يعني if you made a mistake, you made a mistake. Especially if you have kids in the car, because the kids are going to say, "Mama, أنت بتعملي speeding. أنت بتكذبي للبوليس ليه? I didn't. What happened?" دي مشكلة تانية. مشكلة تانية. هتخلي نفسك في مشاكل. So the best thing to do is just tell the truth. ربنا يجيبه. maybe ربنا عايز يعلمك ما تعمليش speeding. Today you speed، البوليس وقفك. Next time ممكن تعملي حادثة تموتي فيها. أنت وعيلتك. So sometimes ربنا بيوقفنا to teach us something. We always have to look at that. يعني دي positive way of thinking، فكرة حلوة نفكر فيها يعني إيجابيا، إنه يمكن ربنا بعت لنا تحذير يقول لنا لا ما تجروش، ده خطر على حياتكم، ممكن يؤدي بحياتكم للموت يعني. فبعد كده يبعت لنا المخالفة دي عشان يوقفنا شوية. دي ربنا رحيم إن هو بيسمح بالحاجات دي يعني. طيب يعني
برضو أنا كشخص جاي من مصر أو من أي مكان غير أمريكا مش ببقى عارف خالص أتعامل مع البوليس. دايما حاسس زي ما كنا بنتكلم في الحلقة اللي فاتت برضو إنه معمول عشان عقابي ولا عشان سلامتي. فدايما بيبقى فيه ميس اندرستاندينج، يعني البوليس عايز مني إيه؟ هو عايز يأذيني، مستقصدني. يعني أحيانا مثلا واحد يحصل له حادثة، العربية تتزحلق منه مثلا لما بيكون في مطر، الأرض مبلولة، عربيات بتتزحلق، والبوليس يجي يوقفه ويقول له انت مشيت غلط وكنت سايق بسرعة عشان كده اتزحلقت. في الوقت نفسه ممكن يكون الحادثة دي فيها أكتر من عربية. يعني لو واحد اتزحلق ودخل في كونكريت وول أو في أي حاجة وجات عربيات تانية ماشية معرفتش تفرمل أو تستوب قبل ما يجي يدخلوا كلهم في بعض، وبتبقى حاجة مرعبة بعد الشر يعني. الراجل اللي حصل له الحادثة واتزحلق في الأول ده يحكي للبوليس الحكاية، ويفاجأ بعد كده ان في الريبورت البوليس كاتب كلام تاني. طب الموقف ده تفسيره ايه يعني؟ why that could happen? Well, the police gets the facts and there has to be a reason ليه العربية اتزحلقت. العربية مش هتتزحلق بس وحديها. And most of the time if هتتزحلق that means you're going unsafe speed. Because زي يعني بتشتي ولا بتمطر, you know, you're supposed to bring the speed limit down because you have to be cautious. بس احنا بنجروا يعني it doesn't matter. بوم ونتزحلق ويقول لك العربية اتزحلقت. بس ايه العربية اتزحلقت ليه؟ يعني were you speeding? What's going on? And then يعني كل حاجة بتحصل, accidents بتحصل. يعني it's not that big of a deal. That's why احنا بندفع كبير الانشورنس because accidents do happen. But the police is going to state the facts. And sometimes the facts deal with witnesses. زي ما الولد اتزحلق في كتير witnesses, عربيات تانية يعني كانت جنبه. ناس كانت ضحايا من الغلطة بتاعتي، او في ناس برضو كانوا شاهدين عليا بالظبط وشافوا الحادثة كانت عاملة ازاي يعني. عشان ما فيش حد هيقول هو انا غلطان. ما يخش في حادثة بيخافوا في مخهم يقولوا دلوقتي البوليس هيدي لي تيكت ودلوقتي الانشورنس هتعلى. لازم اقول انا مش غلطان. العربية اتزحلقت. العربية اتزحلقت لوحديها. So that's why يعني it's truly it's okay. يعني if عملتي mistake يعني it's okay بس هتكذبي عليها. يعني there's facts, there's witnesses that'll show that you're lying. and مش حاجة كويسة يعني لما تكذبي لازم تقولي الصراحة. هي ممكن برضو ما نقدرش نقول عليها كذب، لكن هو بيبقى انفعال. يعني واحد بيبقى نيرفس طالع من الحادثة مخضوض انه حصل فيه كده، فبيبقى عايز يقول لا انا ما عملتش كده، انا مش قصدي. يعني برضو بيبقى يعني اكيد البوليس يعني بيبقى من الناحية النفسية يعني فاهم برضو الخضة بتاعت حد بيعمل حادثة. يعني هو ممكن يكون above الايديا دي، بيبقى متفهم الضعف اللي بيبقى فيه والخضة اللي بيبقى فيها الراجل اللي عمل الحادثة ده. Yes and no. يعني yes and no. طالبينه يطول البوليس باله هنا علينا يعني. الامريكاني البوليس هنا either you're lying or you're not lying. يعني if انا عندي 3 ناس بتقول لي انت كنت بتعملي سبيدنج بتجري بالعربيه واتزحلقتي وانت اللي انا ما كنتش، انا ماشي بالظبط زي السبيد ليميت قال لي. ايوه دلوقتي الناس ال3 دي مش عارفاكي قالوا الكلام ده ليه؟ So who do I believe? Okay. يعني of course يعني to me as a police officer يعني when people lie it gives me a warning signal. يعني في حاجة جوا in my head going why are they lying? Okay. It's okay to tell the truth. But why are you lying? What's the reason for you lying? Because عندي 3 ناس witnesses بتقول لي no كانت بتعمل كده، كانت بتجري العربية واتزحلقت. So to me I have to balance it and see ليه بتكذبي ليه. And so now I get into more investigation. Then هسألك أكتر. Have you been drinking? بتاخدي prescription drugs? Are you on anything? And then I bring you out of the car and check you. And I'll check, make sure that you're not driving under the influence. Because there has to be a reason why people lie. People just don't lie. يعني لازم يكون في reason عشان بيكذبوا. And as a police officer, now you get my curiosity. Now I'm going, why is she lying to me? بتكذب لي ليه? It's just a simple accident. She has insurance. She has everything. وبتكذب ليه؟ اوكي بس البوليس برضو خلينا نقول ان هو انسان زي كل الناس. يعني مش لازم يكون كل البوليس عندهم الويزدم دي او يقدروا يفهموا من العينين او يقدروا يفهموا من الكلام ان فلان ده بيكذب عليهم او كده. احيانا مش بيكون في witnesses.
فازاي برضو هو هيعرف اللي قدامه ده صادق او مظلوم؟ يعني هو برضو هو انسان برضو ممكن يعني يبقى صح وممكن يبقى غلط، ممكن يحكم على اللي قدامه حكم خاطئ يعني. And true, there's accidents that don't have witnesses. So what بيحصل the insurance company ultimately هتعمل a determination Okay. is it going to raise your insurance بتاعتك ولا لا. The police officer just documents الكلام اللي قلتيه ايوه. والكلام التاني بيقوله then بيحطها على حتة ورقة. then من الورقة دي هتروح للinsurance company. والinsurance company عندهم investigators. The investigators are going to decide which one they're going to go. But either way, it's يعني we just state the facts. We don't make things up. Plus all the cars في البوليس عندهم camera. Okay. وعندهم الميكروفون. So when you get stopped by the police officer, he's going to tell you what happened. And you're going to make one statement. Yeah, أنا كنت يعني I lost control. I was speeding a little bit. Then when you get home, الناس هتقول لك انت قلت لي كده. ما تقوليش كده عشان الانشورنس بتاعتك ما تعلاش. So when تروح المحكمة تقول ايه حاجة different. هتقول no, I wasn't speeding. The officer didn't know what he's talking about. He made a mistake. And then البوليس هيجيب الفيديو تيب والأوديو تيب يقول لك Okay. This is what I asked her. جديدة حكاية الفيديو تيب دي يعني ما كانتش موجودة قبل كده. It's been like 5-6 years دلوقتي that we have the video عشان tape. أحيانا بيتهيأ لنا إن في يعني أي جادج هيسمع كلام أي بوليس في المحكمة واحنا اكيد صوتنا ما حدش هيسمعه، يعني اي بوليس هيقول اي حاجه فور شور الجادج هيصدقه واحنا ضايعين يعني مش هنصدق، محدش يصدقنا. That's not true because when you get the ticket you have the you have the right عندك the right to go to court and you have the right to defend yourself. And then when you go to the court you're going to plead guilty or not guilty. And it's up to you. يعني بيقول لك if you plead guilty then you take traffic school. Well then التيكت مش هيروح عليكي. يعني like it's different between a moving violation and just a fixed ticket. So if you just do a moving violation, say you're speeding, you go to court although not guilty. Then يقول لك okay الشهر ده تيجي ترجعي تاني وهجيبوا البوليس وانت تقفي قدام البوليس and you guys in front of the judge القاضي. ايوه. And then you can state your case. And then ممكن تروحي قدام القاضي تقولي له يا قاضي انا ما كنتش بعمل speeding. Then ياخد الفاكس بتاعتك. Then ياخد الفاكس بتاع البوليس. Then he makes the determination. Okay. But if انت قلتي انا ما كنتش بعمل speeding والبوليس قال لي كان بعمل speeding, then he sees the radar, he sees the camera, he sees the videotape and the audio tape. يعني شكلك هيطلع ايه؟ كذابة. So. طب يعني احيانا برضو يعني جينا نصيحة من اصدقاء كده يقولوا لنا لو رحت المحكمة حتى لو انت مظلوم قول برضو I am guilty انا مذنب. فحكاية ان احنا نقول guilty or not guilty دي يعني احيانا بنبقى مظلومين، خليني بقولش دايما، يعني احيانا برضو بيبقى فيه كده فلتات يعني او حاجه بتعدي على البوليس. مش لازم البوليس دايما يبقى صح ولا لازم، مش كلنا ناس يعني كلنا بنغلط. فلو حصل اي حاجه وانا حاسس ان انا مظلوم وقدام الجادج في المحكمه، هل لازم اقول جلتي انا مذنب حتى وانا عشان يعني خلاص ده احسن لي؟ يعني الجادج ممكن في فرصة ان هو يكون رحيم معايا اكتر لو انا قلت جلتي. لو انا قلت انا مش جلتي ممكن يكون هو ساعتها يحكم عليا حكم اصعب شوية يعني. A lot of times what happens is انت يجي لك التشويس guilty or not guilty. اي حد يقول لك plead guilty and you feel انت مش guilty ده غلط. Because truly you have to تكوني كويسة جوه قلبك يعني you feel comfortable with your decision. And the problem is لما حد يقول لك اعملي guilty عشان تطلعي من التيكت تروحي traffic school it probably saves you money. Because what happens is if you say not guilty أيوة. وتقولي قدام الجادج ساعات مش هدي لك traffic school if you're found guilty. Some judges يقول لك okay قلتي not guilty خلاص وسامع الستوري بتاعتك وصدق البوليس. Then يقول لك okay this is your fine. And that point will go against your driving record. Because ساعات الجادجز بيكون قلبهم محنن يقول لك okay even though I found you guilty بس you have the option to go to traffic school. بس في judges دماغهم يعني ناشفة حبة وربنا مش في قلبهم يقول لك no انت guilty ادفعي $600 and ما عندكيش traffic school. So that's why some people يقول لك it's better يعني it saves you time and that just plead guilty. بس احنا for right why should we plead guilty؟ بنخافوا من ايه؟ ما ربنا واقف معانا. As long as انت كويسة مع ربنا هيقف معاكي if انت غلط يعني مش غلطتك. I truly believe that. Okay. So if you're not guilty say you're not guilty. يعني are all the police perfect? No, احنا مش perfect. Sometimes we make mistakes.
هنرجع تاني برضو ونقول ان احنا we should be honest ما don't lie بحد يعني بأمانة نقول اللي بيحصل. لو احنا فعلا عارفين ان احنا كنا بنتكلم على السيلفون واحنا سايقين عشان كده ما خدناش بالنا من السبيد، يعني ما اقدرش اقول ان انا لا ما كنتش بتكلم على التليفون، انا ما كنتش بعمل حاجة. لا يعني خليني انا صريح مع نفسي وامين مع نفسي. be honest with yourself first. بعد كده يعني ربنا هيدافع عننا او هيساعدنا حتى لو اعترفنا ان احنا غلطانين يعني. ودي برضو حاجة روحية يعني زي ما احنا بنقول اي حد بيعمل حاجة يقول انا اخطيت، فيظهر ان دي سياسة برضو بتنفع مع البوليس وبتنفع مع الدنيا يعني. And I tell you an example of the cell phone. في واحد كان بيتكلم على تليفونه وحط تليفونه جنبه ايوه. والتليفون اتزحلق حبة. And all of a sudden he's trying to reach for it. عايز يمسكه. وبص تحت كده العربية اتشقلبت. خبر. So there's reasons why we have these laws. Or واحد بيعمل text on a cell phone مش شايف the traffic in front of him. وقفه. ودخل فيه. These are I mean this could be a family. This could be your family. Yeah. And this is reasons why they have these laws to protect us. Because they've seen over and over again الحادثات اللي بتحصل من كده. So be careful. هو ممكن السبيد دي تخلي حد يخش السجن؟ Yes. يعني ايه اللي يوصل للموقف ده او اللي يخلي كده يحصل؟ It's exceeding over 100. over 100 ممكن فيها سجن؟ Yes, because it's unsafe speed. ايه العقوبة يعني تبقى قد ايه او ازاي؟ يعني it's a heavy fine and your license gets suspended. غرامة كبيرة؟ غرامة كبيرة. قد ايه تقريبا؟ I don't know. It's يعني it depends يعني على حسب depends on the court, depends on the area بتاعتك. بس فيها سجن. Oh yeah. for sure. فوق 100 عشان في شباب بيلاقوا الشارع فاضي والهاي واي او الفري واي يقول لك يعني خلاص طيب اخد راحتي بقى، انا عايزه اجرب العربيه الجديده دي، يعني مش معقول يبقى فيها ارقام كتير كده وما استعملش كل الارقام اللي في العداد. ف بيبقى kind بس of اتعلموا thirsty. من فين؟ من فين؟ اتعلموا من السرعه دي من فين؟ اتعلموا عشان بابا وماما بيعملوا كمان. يعني sometimes we do things as parents that cause our kids to do it too. يعني برضو فرصة كويسة ان احنا نقول ان كل حاجة بنعملها قدام اولادنا هم طب ايه رأي حضرتك بمناسبة الاولاد يعني في اللي بيتسابوا في العربية لوحدهم، بابا وماما يروحوا بسرعة يخشوا البوست اوفيس او يخطفوا حاجة بسرعة من جروسري ستور ويسيبوا الاولاد في العربية؟ It's very bad because you could get arrested because it depends on the age. يعني I had one from the church سابت ابنها في العربية. ايوه. and كان نايم. ما رضتش تصحيه. مش عايز تصحيه، هتخش الماركت هترجع. so في واحد معدي هي داخل جوه الماركت بتشتري حاجات. واحد جه عدى قال ايه ده عيل صغير في العربيه ليه وحده؟ اتصل بالبوليس. البوليس جه قال لها انت بتعمل ايه؟ هي رجعت العربيه انا اسفه I'm sorry قال لها no it's child endangerment. قافله الشبابيك عليه. مش هيقدر يتنفس. كان هيكسروا الازاز عشان ياخدوا العيل، بس هي فتحت بالله خدوا العيل منها ودخلها السجن. يا خبر. ومش هتشوفه طول عمرها خلاص. No يعني she has to go through المحكمة وتكلم القاضي وبعد كده لازم تروح classes parenting classes. يعني لازم تشتغل مع social services because the child protective services بياخدوا العيل. And so she has to work hard to get the child back. يعني انا فاهمه قوي الحكايه دي. يعني انا كأم برضو جربت ببقى مثلا لما بيكون عندنا اولاد صغيرين عايزه بسرعه اجيب حاجه والاولاد بيبقوا طلباتهم كتير وبيزنوا طول ما هم في العربيه وعايزين، يعني احنا فاهمين يا كل ام بتشوفينا دلوقتي يا كل واحد وكل واحده، أنا فاهمة وكلنا فاهمين أنتوا حاسين بإيه. يعني بتبقوا عندكم الأولاد عاملين لكم ربكة وعايزين بسرعة تخلصوا كذا حاجة وما صدقتوا ناموا، طب لسه هصحيهم، وبالذات لما بيكون في كرسي وإزاي نفك الكرسي وصعب نحط الحزام تاني ولسه هنصحيهم والدنيا وهم عرقانين والدنيا ساعة. يعني بيبقى عندنا يعني excuses مقبولة لنفسنا وبنعمل كده واحنا مش قاصدين نأذي ولادنا. يعني يقول يا حرام يعني لسه هصحيه، يا ده ما صدقت نام، ده كان بيعيط وسخن، ده عيان، ده لسه جاي من عند الدكتور وبقاله كام يوم ما نامش، خليه بس انا كده بسرعه هخش اخطف الدواء وارجع. فالحاجات دي كلها احنا ممكن نعملها بعفويه، يعني بنعملها واحنا مش قاصدين ان احنا نأذي حد، بس قد ايه تصرفات زي دي مش محسوبه ممكن تبقى خطيره جدا وتحرمنا من اولادنا وتشرد مستقبلنا. يا جماعة خدوا بالكم الحكاية دي. يعني دينا معانا راجل بوليس وخادم في الكنيسة، وأنا كأم عارفة إزاي بنحس بالحاجات دي. أبدا عمرك ما تسيب ابنك لوحده في العربية، أبدا عمرك ما تعمل كده. And the worst feeling is ما تشوفي ابنك البوليس خده حطه في العربية وماشي بيه. طبعا.
It's the worst feeling. But يعني for what? يعني I know we're busy and scheduled, but what happens if سبت العربية وحد دخل العربية وسرقها؟ سرق العربية وابنك معاه. Yeah. So it happens. It happens all the time. And في ساعات الجو يعني it's very hot. جو سخن والعيال مش بتحرق وساعات بتموت في جوه العربية. So that's the reason why they have that law. محتاجين يبقى عندنا التوعية دي، بس فين الواحد يعرف ايه الممنوع وايه الصح؟ يعني انا دلوقتي كواحدة جاية من مصر، انا ما اعرفش الكلام ده خالص. في ناس بتيجي تلاقي قرايبها او اصحابها يقولوا لهم خلي بالكم ما تسيبوش اولادكم في العربية لوحدهم، لكن في ناس برضو ما بتلاقيش حد يقولها كده. طب يعني ايه الريفرنس بتاعي؟ ازاي اعرف الحاجات دي؟ It's very important that you actually study the California Vehicle Code book. Because الكتاب بتاع DMV اللي بيبعتوا لك عشان تاخد التست. All these questions are there. Yeah. بس عادي احنا بنعمله ايه؟ We cheat. طب دي قضية تانية. يعني في ناس يقول لك انا جبت الامتحان وحليه يعني كوبي بيست كده، يعني اذا قال لك كذا قول كذا وخلاص. طيب ما انا كده بضحك على نفسي. مش حكايه ان انا الامتحان برضو تاني هنرجع برضو لحته القانون، ان انا عايزه امشي حالي وخلاص، ولا انا فعلا بسمع الكلام عشان استفاد. يعني لما يكون عندي المعلومات دي كلها موجوده في امتحان السواقه وانا عايزه انجح وخلاص عشان اسوق وبكره انزل واجيب عربيه وعيالي واديهم المدرسه واشوف شغلي ومشي حالك يا عم زي ما بيقولوا يعني. لا، الحكايه مش كده. خد كل حاجه جد واهتم جدا بكل معلومه مكتوبه، وافهم ايه اللي ليك وايه اللي عليك عشان سلامتك، مش عشان القانون بتاع المرور هيقيد حريتك. And the courts will tell you ignorance of the law is no excuse. يعني you can't say I just didn't know. يعني هقول لك no, you have to know. Because يعني to drive is not something that you have to do. It's a privilege that the state of California بتخليك تعمليها. So that privilege can be taken away. طب آخر سؤال نختم بيه حلقتنا، يعني هنسيب شوية الأم والأولاد في العربية ونقول لو حد معاه رخصة دولية هل يقدر إن هو يسوق بيها هنا؟ You have up to a certain amount of days. If هو ساكن هنا and he's going to move here, then within 10 days لازم يعمل apply for the California driver's license. يعني ممكن في خلال 10 أيام لو البوليس قابله لأي حاجة تبقى الرخصة الدولية دي valid in 10 days عشان 10 أيام، لكن أو أكتر من 10 أيام تبقى مش صالحة It depends if هو هيكون ساكن هنا في كاليفورنيا أو ساكن في أي دولة. It all depends. If مش بس بيعمل visit 30 يوم it's okay. But if it's going to be more than that وعنده بيت واشترى بيت وعنده عربية registered في كاليفورنيا وساعات عشان عندهم رخصتهم هنا يعني is no good, suspended, or so they think they go to يعني Egypt يرجعوا بالباسبورت بتاع Egypt, the driving بتاع in Egypt they could drive. But وما نعملوا check بتاع الريكوردز بتاع DMV هيلاقوا ايه الsuspension بتاع كاليفورنيا. So California always overrules anything. So if he's just بيجي visit من مصر and عندهم ده it's okay. But they have to learn the laws. يعني برضو تاني، طب هل هو لازم يروح برضو الموتور فيكل او يعني يزورهم برضو بالفيزا الدولية دي، او انا اسفة الرخصة الدولية علشان يطلع مثلا ID او ولا حاجة، ولا ممكن يسوق برخصة دولية على طول؟ He could يعني ممكن يسوق بالباسبورت because we get a lot of them that do with the passport. But also يعني he has to learn the laws. لازم يعرف القانون هنا ايه. Because you can still get a ticket. And then you can't leave, you know, في واحد كان جاي من كوريا وعمل speeding, so then له ticket. So هو هيسافر. Well, I'm sorry حبيبي يعني you can't because أنت عندك court. You have a court date and you have to appear. Because if مشيتي you come back there's going to be a warrant. في بلد يقولوا تعالى احنا عايزينك، البوليس بتاع أمريكا طالبك. ربنا يبعد عننا يعني المشاكل دي أحبائي. يعني القوانين أهم حاجة في البلد دي، واللي يمشي عليها هو بيحمي نفسه قبل أي شيء تاني. احنا سعدنا بلقاء أوفيسر كريس. بنشكرك على المعلومات اللي اديتها لنا عن القيادة، سواقة العربيات، المرور، الطريق، السرعات، الأولاد في العربية. نشوفكم أحبائي في حلقة قادمة من المهاجر. تابعونا ونشوفكم على خير.